عسلامة، مرحبا بكم دا لا روبريك اسك امنا دو لا شين اسليب سبيس. اليوم باش نحكيو على لي بازيك بوغ افواغ ان ماكياج بارفي. برشا مرات يجيونا في ستور دي كليون تيقولوا لنا عمري ما استعملت اون كريم هيدراتانت، ولا انا ما نحبش نعمل ان غوماج، عمري ما عملت ماسك. الوغ كو ما يلزمش، يلزمنا اون سواني لو فيزاج نتاعنا، اون برون سوان دو نوتر بو باش الماكياج نتاعنا يكون حلو ويشد اكثر من اللي يشد اذا كان اون برون با سوان دو نوتر بو. بور سا يا دي زيتاب لازمنا نتبعوهم مره في الجمعه وكل يوم باش اون برون سوان دو نوتر بو بور كو لو ماكياج نتاعنا يشد. ليتاب الاولانيه Il faut bien se démaquiller, bien se nettoyer le visage, في الصباح ou في الليل. في الصباح لازم نغسلوا وجوهنا بالكدا و جيل نيتويون، علاش؟ باش نحيو لي ريزيديو نتاع لي كريم دو نوي اللي عملناهم لا في الليل. دونك يلزمنا ننظفوا وجوهنا بالكدا في الليل بعد ما عملنا المكياج نتاعنا وخرجنا. ان فيت لو مكياج يعمل اون سورت دو بارير بين وجهنا ou la pollution extérieure. Donc c'est une barrière protectrice من الغبيبر ومن البوليسيون في الليل. ما يلزمناش نرقدوا بيه، دونك يلزمنا اون سو ديماكي بالكدا اي اون سو رولاف بالجل نيتويون بور بارفير لو ديماكياج نتاعنا. دونك كل يوم في الصباح وفي الليل يلزمنا نغسلوا وجوهنا بالكدا اي اون سو ديماكي تري بيان لو سوار باش نحيو اكل الغبيبر اي لي امبورتي اللي تتراكموا على وجهنا وتراكموا على الفون دو تان، بيسكو لو فون دو تان اي اكروش لي امبورتي توت او لون دو لا جورني. Deuxième étape, il faut bien hydrater sa peau. Beaucoup de clients يقولوا لي انا وجهي زايد دونك نعملش اون كريم هيدراتانت خاطر تزيد تلبط لي وجهي. Pas du tout, je ne parle pas de nourrir la peau, اللي هو il est propre à la aux peaux sèches, mais hydrater la peau. Donc نعطيوها لابور نتاعها en eau. Pour les peaux mixtes à grasse, il y a des crèmes hydratantes qui sont légères, donc spéciales aux peaux mixtes et grasses. Pour les peaux sèches, kif kif, il y a des crèmes nourrissantes mais hydratantes اللي باش يعطيونا لابور نتاع الماء اللي يلزم لوجوهنا باش نغذيوهم بالماء نتاعهم. Une peau bien hydratée est une peau qui accroche le maquillage, qui accroche le fond de teint ou ما تخليهش يتنحى au fil de la journée. نتعداو توا aux étapes اللي نعملوهم une fois par semaine. مرة في الجمعة يلزمنا نعملو ان غوماج، يلزمنا ننظفو الوجه نتاعنا من لي بو مورت اللي يتراكمو عليه جمعة كاملة. دونك لو غوماج يل بيرمي باش ينحي لا كوش سوبيريور اللي هي معبية باللي بو مورت اللي لي زامبورتي من وجوهنا. دونك نعملوه ان موفمون سيركولير من غير ما ننزلو باش ما نهريوش وجوهنا، اي اون لو في اون فوا بار سومان. دونك اون بو بيان غومي بيان نيتوايي بيان هيدراتي هي اون بو اللي تشد لو ماكياج وما تخليهش يتنحى او بو دو كيلكو زور. La dernière étape, une fois par semaine, il y a utilisé un masque. Nous avons un masque le jour, qu'il soit nettoyant, purifiant, quel que soit le type de masque que vous voulez. Nous avons un masque le jour pour reposer notre visage et le booster. Donc, le masque est une étape très importante dans le rituel de soins quotidien et hebdomadaire. إذا كنت تحبوا تتابعوا الاكتواليتي نتاعنا ان ديريكت نيزيتي با باش تتابعونا على الباج فيسبوك نتاعنا. جو فو ميتري لو ليان دان لا بار دانفو. ا بيانتو شي ال اف.